متابعين زوينين، كي دايرين؟ لاباس بخير. اليوم نوريكم الطريقة ديال السفرجل معسل. المهم راه تغسل وتنقى وتغسل مزيان، وهذا المانيت هو اللي غيتعسل فيه. دابا حطيته فوق البوطه، درت عليه الماء ودابا يتسلق مزيان. انتم عارفين الطريقة كيفاش كتنقيه ويتغسل مزيان باش من يسكف. هاد المانيت هو اللي غنعسلوه به. دابا نخليه يتسلق عفوا، نخليه يتسلق مزيان. تسلق على تا يتسلق على خاطرو. هو راه شوية قاصح في التنقية ديالو، حاولوا صبروا معاه شوية. السفرجل دابا راه وقتو، وحتى التعسل ديالو الطريقة اللي كنديرو راه ساهله. المهم دابا تسلق، ها هو كتشوفوه، وبقى فيه شوية الماء. ودابا ندوزو نعسلوه. الكركم هذا معلقه كبيرة ديال الكركم، معلقه كبيرة ديال القرفه، وغنزيدو عليه سنيده وشوية الزيت. ها سنيده على قياسكم. دابا نديرو واحد شوية الزيت وغنخليوه في بوطه مهيله وتعسل على خاطره. طريقه سهلة ولكن راه كيجي روعه. دابا درنا له الزيت، غنخليوه يتعسل على خاطره. وهاد الطريقة ها هو تعسل، هانتوما كتشوفوه جا روعه وزوين. وهانتوما نوريكم راه يدي مغسوله نقية، هانتوما كتشوفوها. غنوريكم هانتوما كيفاش مع سخون، باقي سخون. هانتوما كتشوفوا تعسل على حقه وطريقه. وكل نهار كندير لكم اكله سريعة. دعموني ب like، فعل الجرس، وصلكم كل جديد. وكاع المتبعين والمتبعات ديالي راه كنحماق عليكم، وشكرا. ودعموني ب like، فعل الجرس، يوصلكم كل جديد. وهاد الطريقة راه سهلة وزوينه، تعسلوا السفرجل ديالكم، وهذا راه هو وقته. الطريقة سهلة ويوميات فاطمة الزهراء دائما توريكم ان شاء الله الجديد. وساعدوا هاد القناة ودعموني ب like وفعل الجرس، وصلكم كل جديد. ومع السلامة.